اهلا وسهلا المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ مبروك عواشركم، غدا ان شاء الله العيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، ودوز عندكم نهار زوين. فعلت خفيفة مال العيالات، ما شنقول لكم، راني نخمم. المهم هنايا جيت نشارك معكم التقليه اللي هنايا دايرة فيها حبه وحده ديال البصله مشلضه. ما تنكثرش فيها انا البصله بزاف باش ما كتجيش الدغميره اكثر من التقليه. هادشي اللي كاين. كندير هنا معلقه ديال القزبر ومعدنوس، كندير شوية القزبر مع معلقه صغيره، تحميره، سكنجبير، خرقوم بلدي، شوية راس الحانوت، معلقه ديال السمن وعويد ديال القرفه. هادشي اللي كندير فيها. وطبيعه الحال كندير الملحة، ولكن كندير شوية الملحه. راكم عارفين التقليه كتجي يعني الا ملحتوها راه كتخرجوا عليها. المهم انا كندير قبيصه حتى الاخر تندوق، ايوا بغيت نزيد راه نزيد، ما بغيتش نزيد راه نزيد. بالنسبة للزيت الرومية راني ما درتهاش، فقط درت تقريبا واحد 2 معالق ديال الزيت البلديه. كنخلط هادشي بحال هكايا مزيان. انا من العشاق ديال التقاليه اللي تيكونوا فيها المصيرنات، كتجي مذاق واعر بزاف. انايا هاد التقاليه ان شاء الله غادي نطيبها على الفاخر ديال العيد دائما. المهم انا من نهار حيت عليا كنطيبها على الفاخر، كيف ما شفتوا درت القرجوطه، درت كلشي. كنطيبها على الفاخر على عافية مهيله، وتبارك الله راه كطيب دغيا، راه ما كتعطلش. هاد التقليه كنديروها حنايا نهار العيد، ما كنديروهاش ثاني عيد. المهم العادات ديالنا وصافي، هادشي اللي كاين. صافي كنخلطها مزيان ونمشي نشعل الفاخر بين ما هي ترقدات واحد شويه. من بعد ما شعلت الفاخر وحطيت الكميله ديالتي فوق الفاخر، بدات كطيب. كيف ما شفتوا هنايا جيت نوريكم الماء اللي طلقت ليا بدون ما ندير انا حتى شي نص كاس الماء، ما درتوش فيها نهائيا. كيف ما شفتوا غير العطريه والتقليه خلطتهم مزيان، خليتها كترقد ومشيت شعلت الفاخر ودرت فيه التقليه وطلقت بوحدها الماء، حيت كطيب على عافية مهيله. كيف ما شفتوا راكم عارفين العافية ديال الفاخر كيفاش. صافي وخليتها، راكم واحد الريحة شنقول لكم طالعه من داك الشرفي، طالعه واحد الريحة غزاله وطالقه المية ديالها، واش نقول لكم كتجي رائعة رائعه. ونسيت ما قلت لكم بلي انا درت واحد المعلقه، نص معلقه صغيرة ديال الهريسه. هذه ضروري تنديرها انايا في هاد العطريه ديال التقليه. ايوا صافي هكا من طلقات المية ديالها كنعاود ثاني نغطي عليها حيت مازال ما طابتش ونخليها. اللي بغى يدير واحد جوج عظومه ديال التمر او تمرات، جوج تمرات صينين، تغسلوهم وتلوحوهم، منها كيعلكوها ليكم، منها تيطيب بسرعه. هنايا خليتها تعلكت مزيان كيف ما شفتوا، وهذاك الماء وكح كامل اللي طلقاتو عاد توكحات. طابت هي هذه، حتى ما فيهاش الزيتون ياك شي ضرر. شهيتكم فيها. شو؟ كيفاش كنزرعو؟ البنة. بغيت ندوقو. مزيانة، باينة مزيانة، مليحة. ناضية. ناضية ومليحة. خاصك تزيدني بالصداق. ها؟ تزيدني بالصداق. نقولوا الشاور. ياك؟ اه. سيدي غنديرها لك على قد فمك. غادي تو نذبحوا لك. سيدي نديرها لك على قد فمك. عجوجيني. ويلي. عجوجيني. وداك الثور غتذبحوا العروسة الاخرى. لا ذبحوا لك هذه باش تتزوج. ياك؟ اه. راكم زابيه. عاد تزوج والثور ديالك. نتزوج تقول لي الثور عند باك، سير عند باك. ياك ما تعرفي الثور. ياك؟ العيب على رجعنا في كلمتنا. اخويا بقى عاد تيمشي الثور. هذه هي التقاليد ديالتنا. ايوا دابا غنمشيو ناكلو ونردو عليكم كي جات. شاركت معكم التقاليد ديالي ديال العيد، جات زوينة معتبره بالنسبة للمبتدئات. غير تبعوها الطريقة اللي درت انا راه غتصدق لكم وغتطلع لكم واعرة بحال ديال العراس. كما شفتوا ما تنكثرش فيها البصله، كندير حبه واحدة فقط. ايوا بالصحة والراحة مسبقا، والله يدخل عليكم العيد بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. وليات كنقول لهم تهلاو في ريوسكم، متبقاوش عاطينا غير على الكريد وعلى التماره، تهلاو في ريوسكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.